ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا في اتم صحة واحسن حال. انا عبير ودي قناتي، قناة اشهى الاكلات. وشفتوا الجمال الحلو ده؟ ايه رأيكم في الطاقة الحلو الجامد ده؟ قبل ما ندخل بقى على وصفتنا الجامدة دي، نحط اللايك يا حلوين، حطوا اللايك. يلا بصوا بقى، القرمشة جايبه لكم احلى قرمشة في الدنيا كلها. اسمعوا القرمشة دي وادعوا لي بقى. الوصفة دي هايلة جدا يا جماعة، بجد هتعجبكم قوي لو جربتوها بالطريقة دي، هتعجبكم جدا. شفتوا القرمشة وشفتوا الصبع الجلاش. بصوا دايب جدا، دايب دوب كده، يعني في نفس الوقت هو مقرمش وناعم كده ودايب، بجد جميل جدا. جربوا الوصفة دي بطريقتي دي وهتدعولي. شفتوا؟ اسمعوا القرمشة يلا. واتمتعوا، اتمتعوا باللحظة دي زي ما انا كده اتمتعت بيها. كده نصلي على رسول عليه افضل الصلاة والسلام ونسمي الله. بسم الله الرحمن الرحيم. جايبه لكم النهارده لفة جلاش كده، اللي هي نص كيلو. نص كيلو جلاش بالتمام والكمال. هنعملوه النهاردة بطريقة سهلة وبسيطة جدا، هتعمليها وهتعتمديها على طول. بجد سهلة جدا. يعني بصي، وصفات الجلاش دي روعة بجد، بكل وصفاتها بكل حاجتها كده. انا بحب وصفات الجلاش كلها يا جماعة. سهلة جدا، وبتحسسك كده ان انتي عملتي حاجة كويسة وحلوة، وفي نفس الوقت طلعتي من المطبخ بسرعة، ما قعدتيش فيه كتير. كده جبنا ورقة الجلاش كده زي ما انتم شايفين، ونخلص حاجتنا كده، لان الجلاش يعني نخفف ايدينا كده على طول، لان الجلاش على طول بينشف. فانت خلي ايدك يعني خفيفة في الوقت اللي انت بتعملي فيه، او تغطي الجلاش بتاعك باي فوطة عندك، وتاخدي واحدة واحدة كده اهوت. انا جبت الحشو معاكم. انا عملت السمنة، حطيت كوباية سمنة على زيت، الكوباية الا ربع سمنة، وكوباية ونص ربع كوباية زيت. بصوا بقى يا جماعة، الحركة دي ما تعملوهاش، اللي انت تفردي الحشو كده، لان اول واحدة خرمت معايا علشان وانتفخ، بقت كبيرة كده تخينة كده، فما تعملوش الحركة دي كده اهوت. انا لفيتها اهوت، بصوا يعني هتفرقع كده من النص، وانا بشيلها هتقوم مفتوحة. وحطيت كوباية سمنة على زيت، كوباية الا ربع سمنة وربع كوباية زيت. بصوا بقى، بصوا الحركة دي، هي فرقعت معايا لان الحشو كان كله على الورقة، يعني فاهمني. طبعا انت بتجيبي اي حاجة عندك انت، ده سيخ بتاع الشواية. كده انا جبته غسلته حلو قوي وعملت بيه. انت عندك اي حاجة بقى اعملي بيها، ايد، معلقة خشب، اي حاجة تصرفي الجيش اللي اتصرف كده. ده الصينية بتاعتي دهنتها، رغم انا ما بدهنش الصواني بتاعتي لأي جلاش، يعني لأي جلاش ما بدهنوش، الا بقى كان هتعملي الوصفة الجلاش دي فهيخش لها سوائل لازم تدهنيها. كده انت بتطبقي الورقة وبتعملها بتدهنيها وبتحطي الحشو، وبعد كده بتسيبي حتة كده زي ما انتوا شايفين فاضية. دي بقى هتبقى مظبوطة لان انت مش فاردة الحشو كله، حاطاه في حتة بس. شوفوا بقى، انت الورقة دي كلها بتغطي على الحشو، فهتطلع معاكي بكل سهولة ومش هتتقطع معاكي. كده بصوا، بتكشكشيها كده وبعد كده بتطلعها من السيخ واحدة واحدة معاكوا اهوت، واحدة واحدة. كده خلصت الصينية معاكوا،
وبصوا كان احلى بجد بجد. انت بتحبي تعملي الوصفة الجلاش دي بسرعة، لان انت ما بتقعديش كتير فعلا في المطبخ، يعني بتعملها في ثواني وبيكون عندك احلى حلوى. بجد انت بتبقي فرحانة كده وانت عاملة حاجة وطلعت من المطبخ بسرعة كده. طبعا اللي فاضل من السمنة مش هنرموه يا جماعة طبعا، لا احنا بنشربه بيه الجلاش بعد ما بنخلص الصوابع بتاعة الجلاش. كده انا حطيته على نار هادية، على نار هادية طبعا. في الاول بتدخليه على نار حامية وبعد كده بتهدي النار عليه خالص. طبعا ده كان سيرم عندي شربات عاملاه، كان عندي في التلاجة وانا عاملاه معاكم كذا مرة قبل كده. ولو عايزين نحط لكم في صندوق الوصف ان شاء الله احط لكم في صندوق الوصف. كده بقى شفتوا قرمشة، مفيش بعد كده قرمشة بجد، هايلة جدا. الوصفة دي ناجحة يا جماعة جدا، وجربوها بالطريقة دي وما تقطعوش الصوابع قبل ما تدخلوها الفرن. هي خدت معايا في الفرن 35 دقيقة او 40 دقيقة على حسب الفرن بتاعك. بجد كانت رهيبة، يعني كانت خطيرة بجد. الصبع من ده بجد يا جماعة جميل جدا، بتاكليه وعايزة تاكلي تاني وراه وراه، واحد ورا التاني. هنروح فين يا جماعة؟ احنا في الشتاء وقاعدين ناكله وقاعدين وقاعدين، ما بنروحش في اي حتة كده ينفع يعني. بقول لكم دي كانت وصفتي، يا رب تكون عجبتكم. وكل حاجة اعملها لكم يا رب تكون خفيفة على قلبكم كده وتوصل لكم، واكون يعني مش تقيلة على حد. وعايزاكم تدعوا له من قلبكم دعوة حلوة، دعوة حلوة يا جماعة بجد لينا كلنا ولكل اخواتنا في انحاء الدنيا كلها يا رب. وتدعوا لاخواتنا في غزة طبعا. شفتوا الطبق قد ايه جميل؟ جميل جدا بجد، شكله بيتكلم عن نفسه وبيقولك اتفضلوني. كده انا خلصته معاكم اهوت، وكان شكله تحفة بجد جميل جدا. طبعا زينته كده بحاجات كده كانت عندي، اللي هو الفستق الكداب بجد مديله منظر روعة. واقول لكم باي باي ومع السلامة، لايكات كتير، باي باي.